هعمل النهارده ان شاء الله البسكوت التركي بكل سهوله وبطعم جميل جدا، وطريقه تشكيله سهله جدا. اول حاجه جبت عندي من 5 ل6 معالق سمنه او زبده، او ممكن خليط سمنه على زيت بس يكون زيت طعمه كويس، وضفت عليهم كوبايه نشا ومعلقه صغيره فانيليا وكوبايه ونص سكر ومعلقه صغيره بيكنج باودر. وهبدا دلوقتي ان انا اخلطهم يا بالمضرب العادي يا بالمضرب الكهربائي يا بايدك يا باي حاجه، ولازم تكون الزبده او السمنه بدرجه حراره الغرفه. طبعا انا لقيت ايدي بصراحه اسهل في المرحله دي من المضرب، فعملت بيها وبعدين كملت كده بالمعلقه السيليكون دي لغايه ما الشكل بقى معايا بالمنظر ده. المكونات اختلطت مع بعضها وبقت عامله كده زي الكريمه، وضفت عليها نص كوبايه زيت وبيضه واحده بس، وقلبت بقى الكلام الجميل ده كله كويس مع بعضه. وعندي 3 كوبايات دقيق ضفتهم بالتدريج، قلبتهم في العجينه كده كويس لما تكون عندي عجينه متماسكه، والعجينه ما تبقاش مفرفطه ولا تبقى طريه قوي تبقى ماسكه نفسها كده. وعجنت بعد كده بايدي، وادي كده شكل العجينه اهي زي ما انتوا شايفين ما شاء الله بتتكور وجميله وماسكه نفسها. قسمتها بالنص كده عشان هضيف معلقه كاكاو على جزء منها، والجزء التاني هضيف معلقه دقيق عادي عشان يبقوا متساويين مع بعض في نفس القوام. هعجنهم كويس وهبدا بالتشكيل. مرحله التشكيل دي بقى عايزه عيالك هيحبوها قوي، قولوا لهم اغسلوا ايديكم كويس وتعالوا ساعدوني. هتعملي كور صغيره قوي من العجينه البيضه والعجينه الكاكاو. هجيب 3 كور بني و3 ابيض، وهحط واحده بني وواحده بيضه جنب بعض واقربهم من بعض واضغط عليهم عشان اعمل بسكوته مدوره، وده بيكون شكلها في النهايه. الموضوع سهل وما بياخدش منك وقت خالص، خصوصا لو عيالك عملوا الكور وانتي اخدتيهم وشكلتيهم، او ممكن تستعملي مكبس البسكوت او اي شكل تفضليه عادي. رصيتهم كده في صينيه او صاج ودخلتهم على درجه حراره 180 على الرف الاوسط، ويكون طبعا الصاج او الصينيه مدهونين زيت او سمنه، وبتقعد في الفرن حوالي 10 دقايق، وما بفتحش عليها الشوايه عشان شكلها ما يروحش. بتطلع بيضه كده زي ما انتوا شايفين، وبتلاقيها اول ما بتبرد معاكي ما شاء الله زي البسكوت هشه وجميله. ولو عايزاها هشه اكتر من كده كمان ممكن بتزودي لها سمنه على ما انا حاطه كمان. وهنا جبت 2 كده قصاد بعض وحشيتهم نوتيلا، كانت برضو جميله. ودول شويه كده شكلتهم بمكبس البسكوت، بجد بقى الله على الجمال، بسكوت حكايه.